برنامج تحدي 15 سؤال مع الاستاذ ربيع ياسين ما بخليك تظهر منه بتكون معلق بدون ما تكون علقت بشي سؤال. بتحاول تصمت من اول سؤال بتعلق بالثاني، بياخذك وبيجيبك كيف بيعطيك هامش، اخر شيء بردك على نفس السؤال سياخذ نفس النتيجة. هالمرة ما قدرنا زبطنا.